ترك البلد بتكون دمعة بعينك وما عندها تقدر تشتري حبة بنادول. عندما كان هذا الرجل يحاول مسك دمعته وهي تغالبه حزنا وغما على فقر وعوز اللبنانيين خلال تلاوته بيانه الوزاري الأول الذي نالت الحكومة على أساسه ثقتها من مجلس النواب، لم يكن نجيب ميقاتي يعلم أن اسمه مكتوب هنا في وثائق بندورا المأخوذ اسمها من الأسطورة الإغريقية للصندوق الذي يحتوي كل شرور الأرض، لتنكشف بعد الدموع بعض الثروات والفساد والتهرب الضريبي لمئات من مسؤولي ومتنفذي لبنان. فظهر اسم ميقاتي وسلفه رئيس الحكومة السابق حسان دياب، إضافة لسياسيين ومصرفيين ورجال أعمال مقربين من أهل النظام. ومن بعض المفارقات أن بيان ميقاتي الذي كان يجزع القلوب حول أكبر انهيار مالي واقتصادي في التاريخ يشهده لبنان تعهد به الرجل بتصحيح الأوضاع عبر الإصلاح المصرفي والضريبي، بينما كشفت ملايين وثائق التحقيق الاستقصائي الذي شارك فيه نحو 600 صحفي من العالم بإشراف الاتحاد الدولي للصحافة الاستقصائية أسرار الجنات والملاذات الضريبية التي احتوت على الأملاك السرية والثروات المخبأة لعدد كبير من زعماء العالم والشخصيات العامة، ومن بينهم رئيس الحكومة اللبنانية الذي لجأ شخصيا إلى الجنات الضريبية لتسجيل شركاته الخاصة، إضافة إلى مئات آخرين بينهم المصرفي اللبناني والوزير السابق مروان خير الدين عراب الشركات المسماة الأوفشور، وهي الشركات التي تتخذ من خارج حدود وطنها مقرا لها بهدف تهريب أموال الدولة والتهرب من الضرائب، مع وجود مساحات كبيرة من السرية ما يسهل الأعمال غير الشرعية مثل غسيل الأموال، ما جعل لبنان منهارا ماليا واقتصاديا حتى باتت الكارثة فيه أشبه بالمجاعة. يتصدر لائحة عدد شركات الأوفشور التي تأسست عبر شركة ترايدنت تراست أكبر مزود للوثائق المسربة في بندورا، حيث زودت الشركة الصحفيين ب3 ملايين وثيقة من أصل 12 مليونا أثبتت تسجيل الساسة والاقتصاديين اللبنانيين 346 شركة في الملاذات الضريبية، سواء لإدارتها لحسابهم الخاص أو لصالح النظام السوري للالتفاف على العقوبات الدولية المفروضة عليه أو على حزب الله. ومن بين الأسماء اللبنانية التي امتلكت شركات في الملاذات الضريبية إضافة لرئيسي الحكومة السابق والحالي ومروان خير الدين تبرز أسماء النائب السابق أمل أبو زيد وأصحاب محطات تلفزيونية مثل تحسين خياط ومصرفيين كسمير حنا. ومن أكثر المفارقات التي تقدمها وثائق بندورا للبنانيين وجود شبهات ترتبط بنقل أموال خلال فترة الكابيتال كنترول إلى خارج لبنان واستعمالها لشراء منازل وعقارات في بريطانيا وأمريكا ودول أخرى، ما يعود بذاكرة اللبنانيين إلى الوقت الذي كانت المصارف اللبنانية تطمئن مودعيها إلى أن ودائعهم بخير ولن تمس. وحينها في أوائل العام 2019 كان خير الدين الذي سيغدو عراب شركات الأوفشور خارج الحدود ضيفا دائما على المحطات التلفزيونية ليدافع عن سياسات حاكم مصرف لبنان رياض سلامة، إضافة إلى دعوة اللبنانيين لعدم سحب أموالهم من المصارف، وهو الوقت ذاته الذي بدأ فيه خير الدين تهريب الأموال خارج لبنان، حيث أسس شركات عدة في الملاذات الضريبية ليشتري عبرها يختا بقيمة $2 مليون أمريكي، كما اشترى في الفترة ذاتها منزلا في نيويورك بقيمة $9 ملايين من نجمة هوليوود جينيفر لورنس. الوثائق عرت أيضا الكثير من علاقات سياسة لبنان بالنظام السوري، إذ تم رفع النقاب عن شركات مرتبطة بأمل أبو زيد هدفها تسهيل عملية التهرب من عقوبات دولية، إضافة إلى وجود تقاطع مصالح بين هذه الشركات والشركات الروسية والتيار التابع للرئيس اللبناني ميشيل عون والنظام السوري. ولم تقتصر مكاشفات وثائق بندورا عند هذا الحد،
بل تضمنت أيضا تفاصيل عن شركات أوفشور في الملاذات الضريبية تم استهدافها بالفعل بعقوبات أمريكية بتهم تبييض أموال لصالح حزب الله مثل قاسم حجاج وصالح عاصي. وفيما حلت بريطانيا في المرتبة الثانية في قائمة زبائن شركة ترايدنت تراست ب 151 ملفاً، حل العراق الغارق بالإشكالات الأمنية والاقتصادية ثالثاً من حيث تأسيس شركات الأوفشور ب 85 ملفاً، مع كشف روابط بين الشركات اللبنانية والعراقية، ما يشير بدور كبير لإيران في تهريب أموال لبنان والعراق إلى الخارج وتنسيق عمل هذه الشركات لصالح رجالها بالبلدين. وأنت هل تعتقد أن ميقاتي الملياردير اللبناني كان سيبكي خلال بيانه الوزاري لو أنه علم أن اسمه مكتوب بهذه الوثائق؟